تحس بالاحساس. يلا صحية ورينا الهدية. يا عيني فراشات هدول بنلبسوا لبس. فرجيها شو في الوان هيك ملونه. شوفي هون هيك بتلونوا الفراشة اول قبل ما تلبسوها يعني. في لي اكله شوفها. ايوه هون وشها. ايوه يا سلام. مرحبا صبايا، طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. انتم عم تحضروا فيديو اليوم، رجعت لكم بفيديو جديد. واليوم الفيديو هو عبارة عن مقتطفات من روتيننا على كذا يوم، لانه من وقت العيد انا ما صورت، يعني صار لي مدة منيحة ما صورت. بس هدول تصوير هيك كذا يوم. اجوا بيت اخي من المانيا، لك الحمد لله على سلامتهم، فالتهيت معهم. وبصراحة هيك ما كتير عطيت وقت للتصوير، يعني هيك أول جيتهم الواحد بيتهنى فيهم وكذا، بعدين إن شاء الله ممكن نصور هيك روتينات أيام كاملة. فهيك حبيت ما غيب عنكم كتير، صورت لكم مقتطفات شو صار معنا هون. البنات بنت أخي وبنتي يعني بلشوا دغري بتلوين الفراشة، جايبين لايك فراشة بتنلبس. هلا كتير تعرفوا ترند الفراشات بكل شي، يعني ترند. فهي اللبس تنلبس فوق الفساتين، وهي هن بإيدهم يعني بيلونوها بيزخرشوها، فيها ألماس فيها الشغلات. فقعدوا التنتين هيك ولونوا على كيفهم، بس بتنترك بقى يوم كامل لحتى تنشف تماما، لحتى هيك ما يطلع هذا الألوان والقصب اللي فيها. فلهيك بالفيديوهات القادمة الجاية فيها هيك نكهة خاصة، لأنه بيت أخي موجودين عندي، فترقبوا إن شاء الله تكون الفيديوهات القادمة كلها هيك أحلى وأحلى. هون كنت نازلة على البيم، بدي أجيب شوية أغراض من البيم، يعني هيك ناقصني، بدي أعمل أكلة كوسة بلبن. فلهيك في كم أغراض ناقصني، قلت لا أتسوى. وهون كنت أورجيكم هي السمنة اللي موجودة بالبيم، وهذا منتج يعني عطول عندهم موجود، كتير ظريفة كتير طعمتها طيبة. هاد سمن حيواني مو سمن نباتي، ومالها يعني سعرها غالي. سعر 200 جرام تقريبا 95 ليرة 100 ليرة، يعني ما أنا غالية أبدا، كتير ظريفة. وهي المعكرونة مو عطول عم تنزل، معكرونة الفوتوتشيني كمان هيك وقت اللي بتنزل باخد كذا كيس لحتى وقت اللي اعتازة تكون موجودة عندي. هلا انا هون عم فضي الاغراض كنت اللي جبتها، جبت هيك رز كذا نوع.
هذا الازرق هذا بيجي نازل بالعروض تبع البيمكان، بيجي مكسر زياده، هذا ظريف للمحاشي الفليفله وهالشغلات. هذا الرز البسمتي كمان من البيم هو والبردقاني، هدول بخلطهم مع بعضهم بطبخهم للرز بشعريه، رز بازاليا، هدول الرز يعني بيطلع كتير ظريف. الرز بيطلع هيك مفلفل وحبته كبيره، يعني لا يبين معكم حبه قصيره عادي يعني، ولا بيبين معكم انه هو بس هو رز كبسه. فانا على طول بتبع الطريقه اني بخلطه. من أطيب الأكلات يلي بتعملها القلاية الهوائية واللي ريحتني كتير كتير اللي هي أكلة الكوسة بلبن. يعني الكوسة أنا بحفرها وبحشيها وعلى القلاية شغلة 10 دقايق بتاخد، وبطلعها دغري على اللبن. يعني وفرت علي روايح قليل، ووفرت علي زيت، ووفرت علي وقت، ووفرت كمان إني أرجع أسلقها بعد القلي. بتعرفوا إنه بعد ما نقليها بتصير بتاخد لون كتير هيك غامق، وبتصير بتحل على اللبن. فبهي الطريقة بتستوي بالقلاية الهوائية وهيك بتتحمص وأمورها تمام. يعني أنا ما شاركتكم الطريقة كاملة لأنه عملتها قبل هالمرة معكم هون على القناة يمكن 2 أو 3 مرات، فبس هيك اكتفيت ورجيتكم مقاطع من تحضيرها. وعملت جنب منها رز مفلفل. هذا الرز بدلكم اللي بخلطه هيك بين رز قصير ورز طويل. في كتير صبايا سألوني هيك كذا مرة إنه شو بتخلطي أو المعيار. ما في معيار، أنا يعني بخلطه أياما بحط الطويل أكتر، أياما القصير أكتر، يعني ما في معيار معين. هون جينا اجتمعنا أنا وإخواتي الاثنين، أخي اللي جاي من ألمانيا وأخي الثاني اللي موجود هون. رحنا على حديقة يمكن اسمها الشعب، على طول بنسى اسمها أنا، هي بكاية شهير موجودة هيك عند الجامع، في هنيك مطاعم سورية وكذا. بس نحن رحنا هنيك ناح الساحة وقعدنا كتير حلو كان الجو، حتى بردنا يعني لدرجة إنه يوميتها بردنا ولابسين صيفي عادي. بس كان عندنا نحن يعني منطقتنا بأسنيورت عادي الجو في برودة، المسا بتصير مثل العادة، بس عن هنيك كان برد. وبهذا اليوم كنا رايحين لبيت بنت خالتي نزورها، معزومين لعندها على الغداء. فقلت يا بنت شو بدك تساوي معك هيك أكلة حلوة على السريع؟ فقلت حأعمل الكيك عادي يعني، بس بمقادير قليلة وبتطلع كمية كبيرة، اللي هي بالمحسن الطبيعي المنزلي مثل اللي بيعملوها بالمحلات. يعني تخيلوا انتو هاي الكمية عم بعمل انا 2 كاستين طحين مشان اعمل قالبين كيك. القالبين هذا القياس العادي يعني النورمال تبعه. فهون حطيت، انا حاعطيكم عيار للقالب الواحد، هو بيضتين، كاسة طحين، ربع كاسة حليب، ربع كاسة زيت، فانيليا، بيكنج باودر، نص معلقة كربونات الصوديوم، معلقتين لبن، معلقتين طحين، هدول للتخمير، هدول محسن يعني. فأول شي حطيت البيض والسكر، كمان سكر نص كاسة سكر، فانيليا خفقتهم كتير منيح. بعدين حطيت عليهم الحليب والزيت ورجعت خفقت، بس الحليب لازم يكون مغلي عشان هيك يعطي تفاعل أكبر يعني للخليط. بعدين ضفت الطحين بقى بالتدريج. هون حطيت أنا فانيليا والبيكنج باودر مع الطحين.
خليت الكربونات لحتى اعمل فيها المحسن. حطيت المكونات الجافة كلها مع بعضها هيك وخلطتها، وبعدين ضفتها فوق خليط السائل وحركته منيح لحتى اندمجوا. والخليط اللي حاعمله خليط المحسن كمان هيك بيعطيها قوام هيك مطاطي شوي على رخو، واللي هو مثل ما قلت لكم اعطيكم عيار الكاسة الوحدة الطحين القالب الكيك، معلقتين لبن، معلقتين طحين، معلقة صغيرة من الباكينج باودر ومعلقة خل. بنخلطهم مو باكينج باودر، باكينج كربونات الصوديوم، باكينج صودا. تحطوهم مع بعض وبتحطوا فوقهم معلقة الخل وبتخلطوهم، بتحسون صاروا يعني هيك عجينة مختمرة دغري، يعني هيك بتصير بهذا القوام. بعدين بتحطوهم فوق الخليط وبتصيروا بتقلبوه تقليب بدون خفق، بس تقليب مع الخليط لحتى يذوبوا كلهم مع بعضهم. وبعدين بقى على قوالب الكيك اللي مدهونة بالزبدة أو بالسمنة أو اللي انتو بتحبوا. أنا بدهنها شوية سمنة، إذا موجودة عندي السمنة بحس هيك أظرف السمنة من الزبدة أو من الزيت حتى ما نحط فوقه طحين. مهم كتير بهي المرحلة إنكم تقلبوا هيك، تقلبوا الخليط من فوق لتحت، من فوق لتحت، تدخلوا بقلبه هوا وتدخلوا بقلبه الخليط تبع التخمير اللي عملناه. حطيت بعد ما هيك سكبت الخليط بالقوالب، حطيت فوق منهم من الشوكولا، هيك قطع الشوكولا طيبة بتعطيها طعم طيب. وكمان حطيت كاسة بنص كاسة كرتون يعني تتحمل حرارة بنص القالب، مشان إذا نفش كتير ما ينتزع شكله من النص. بتعرفوا لأنه إذا نفش كتير فوق هاي الموجودة بالنص بيخرب الشكل أو ممكن هيك يلزق ببعضه. فحطيتها منعا للالتصاق. حطيتهم بفرن درجة حرارته 170-180، مو أكتر من تحت، بس يعني بياخد ما كتير، بياخد وقت تقريبا 30 دقيقة أو 28 دقيقة. أنا أخذ عندي 28 دقيقة بالفرن، بس محميته قبل بنص ساعة على الفرن. شوفوا قديش نافش، كتير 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 ظريف. يعني هو هذا القالب فقط من كاسة طحين وبيض طين، يعني ما فيه كتير أغراض، ونافش كل هالنفش وطعمته كتير طيبة. واستخدموا على فكرة الفانيليا السائلة اللي بتجي هيك نكهات، في منها بردقان، ليمون، ويمكن فانيليا، بس نكهة فانيليا. فتركته لبرد شوي، غطيته وأخذته معي. حطيته بهذا الصحن يعني لغطة مشان أحسن أحمله بالسيارة، حطه هيك بحضني ما ينتزع. يلا اطلعوا صباطكم. هون كان طريقنا فاضي على سلطان غازي. بنت خالتي بسلطان غازي، فبعيدة هيك شوية عني عن أسنيوت، بس وقت بيكون في سيارة، طبعا السيارة يعني بتوفر نص المسافات. هون وصلنا لبيت بنت خالتي، الله يكرمهم يا رب هيك ويرزقهم. كانوا مجهزين لنا الغداء، يعني دغري وصلنا على الغداء. جايبين هيك مشاوي مشكلة، الفروج على الفحم والكباب وهالسلطة وهالبيواز. يعني كتير كتير شغل ظريف، يعني حبيت كتير الأكل. كان المطعم اللي عامل لهم هالأكل كتير ظريف، فالله يهنيهم بهالمطعم. كله خبز مسقسق باكل من هاي أنا. اكل يا روحي. مش يكون عليه سكر بودرة؟ اللي بيحب حطه، بس حلو ما تمام. هاي صغر للولاد. نحس بالإحساس. هون بعد الغداء حطينا الشاي وسكبتنا الكيك. فهيك كانوا الأولاد مروقين قاعدين على هالمدة عم يتفرجوا وياكلوا بالكيكة. يسلم ايديهم يا رب. عن جد كتير انبسطنا بالمشوار يوميتها. وعنده هذا القط هيك، قط هو كتير لذيذ وخويف كتير، يعني الأولاد بيخافوا منه بس هو بيخاف منه. تركي شوفي هلا بيعضك. ها بيعضوه؟ هي عندها مخرمشة
عندهم خرمشة، عندهم خالب خرمش يعني. حاطين ألماني طيب. على التركي شو دخلوا بالألمان؟ لكن شو مبسوط انت مبطوح؟ كثير بحبني كثير. تعود عليكي. تعود عليك ايه. شوفي بينام على ايدي. يلا حاجة. يلا قلبي. ولهون بيكون خلص فيديو اليوم. بتمنى يكون عجبكم. اذا حبيتوا ما تنسوني من لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوه، واذا كنتوا جداد على القناه لا تنسوا تشتركوا وتفعلوا الجرس على الكل لحتى يوصلكم مني كل جديد. اشوفكم بامان الله.